السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم في قناتنا كيدا ديزات. نتمنى تكونوا كامل بخير وبالصحة وبألف عافية. أزول فلاون، عسلامة نون غير قناتنا كيدا ديزات. تمني غير الصحة لهنا وكيتيليم en bonne santé. Alors اليوم نديكم معايا لأعالي جبال جرجرة عند انسان بزاف بزاف عزيز عندي اللي هي اختي اللي عندي غير هي. رانا رايحين عندها اليوم في دارها، وين وكيفاش وواش رايحة ندير، تبعوا معايا la vidéo. Alors هنا غير كيما لحقت عندها، خرجت من la fac directement رحت عندها لدارها. راهي حبيت برك نقول لكم بلي دارها راهي en plein chantier، شغل راهي دارها راهي en plein خدمه، c'est pour ça راني رايحة عندها. قبل ما نكملوا la vidéo، ما تنساوش تضغطوا لي على abonner وديروا لي un petit like و commentaire شباب باش تشجعوني ونزيد نبارطاجي معكم كل يوم. وما تنساوش تضغطوا على notification باش à chaque fois نحط فيديو يلحقكم انذار بلي راني حطيت. Alors هنا كما راكم تشوفوا راهي les environs تاع 19 تاع العشيه. بدينا نوجدو في العشاء. قلت لها لاختي يا ودي ما تكسريش راسك، اللي كاينه ناكلوها. بصح قالت لي لا لا، وكيفاش اختي خطره في الزمن عندي وما نتهلاش فيها وما نطيب لهاش شوية ماكله بنينه. قالت لي على بالي بلي في la cité حالتكم حاله، ما كاش ماكله بنينه، ما كان والو. قالت لي اليوم نتهلا فيك اختي العزيزه. Alors قلت مادام les recettes تاعها toujours بنان، يعني نستعرف ما شاء الله تبارك الرحمن، les recettes تاعها toujours تجوني بنان بزاف بزاف. قلت pourquoi pas نبارطاجي معاكم، تحطكم وتشوفوا وتتبعوا معاها، لعل وعسى كاش ما تعطي لكم فكرة واش طيبوا العشية ولا تعطيكم idée هكذا باش طيبوا العشيه. Alors كما قلت لكم انا اختي تسكن في بلاصة بزاف بزاف شابه وجاية في جبال جرجره، قريبه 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 لتيكجدا، بلاصة vrai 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 شابه. Après نوري لكم كاع المناظر الشابة الخلابه، رايحين ترتاحوا بزاف بزاف. كما قلت لكم اختي هنايا راهي en plein déménagement، دارها راهي en plein خدمه. اضطرت انه déplacer للدار هذه من الدار اللي كانت فيها parce que عندهم ظروفهم الشخصيه، ما نقدرش نحكي ظروفهم الشخصيه. اذا عطات لي autorisation الفيديو، la prochaine vidéo نحكي لكم en détail واش كاين واش صرا وكيفاش. Et voilà، alors هنا راهي وجدت الطبلة ما شاء الله. اختي toujours toujours ترحب بالضيوف نتاعها، يعني ما كاش انسانه تكرم الضيف نتاعها كيما هي، تحط لك الطابله، تحط لك كلش وتسترحب بك كيما يولم الحال. Alors ال plat جانا بزاف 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 بنين، بزاف بزاف بنين ما شاء الله. هنا بعد ما كملنا العشاء قلت لها اختي ما ديرونجيش روحك، انا نغسل انا nettoyer، ما تشقيش كاع روحك، اللي عليك درتيه، طيبتينا عشاء ما شاء الله، دوك نخليها عليا، روحي تروبوزي. هنا كما قلت لكم راني بديت نقي، نحيت كاع الطابله و Bonjour، صباح الخير اخر في اللوان تصبحي في قرزن. اصبحنا واصبح الملك لله بهذا المنظر الجميل الخلاب. تدي قهوة نتاعك وتتقهوى في البلاصة هذه، رايحة تنقص ال stress يعني كيما يلزم الحال. هنا خرجنا الطابله تاع القهوة، هنا la petite terrasse باش نقابلوا المنظر الشباب هذا. انا personnellement سميت له البلاصة هذه، سميت لها la Suisse تاع الجزائر parce que vrai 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 شابه، وعندنا بزاف بزاف بلايص شابين في الجزائر، بصح الله غالب ال tourisme عندنا ما كاش. La surprise الشابة كاع c'est que هذا ال cheval اللي جا قدام الدار باش هو تاني يستقهوى معنا قدام الدار. Vrai البلاصة هذه عجبتني بزاف بزاف وتخلي الانسان يسترخي ويولي en paix مع روحه. يعني نشجع كاع واحد بغى يروبوزي يروح البلايص كيما هذا. هنا لحقت وقت الغداء، وقت الفطور. اختي دارت ديسيدات ديالنا شوية la sardine، قالت لي نطيب سردينه لاختي عندك شحال ما كليتيهاش، صح c'est la vérité. حطت لنا الغداء ما شاء الله خفيف وظريف، جاي تاع الصيف surtout مع السخانه تاع اليامات هادو، شوية روز هكذا. بالخيار ب la salade ولا سردين واغروم اقوران. بعد ما فطرنا رحنا نروبوزيو شويه، درنا la sieste les environs تاع 4، 4:30. قلت pourquoi pas نوجد شوية اتاي، شوية حلويات لاختي، نديرلها ال chambre تاعها، كانت عيانه بزاف بزاف. درنا قاعدة في شباب، قصرنا انا وياها، جوزنا des moments بزاف شابين. عندنا شحال ما تلاقينا، شحال ما قصرناش. الله غالب، كل وحده والظروف نتاعها، الله غالب، كل وحده اللي هي في اموراتها، انا في القرايه، هي في صوالحها. وكما راكم تشوفوا كنا نتبعوا مسلسل هذاك تاع رمضان، هي مازال ما كملاتوش. Et voilà، بعد ما شربنا اتاي تاعنا وقصرنا في شباب، كالعادة قلت لها انا نعاونك، جيت لهنا باش نعاونك مش باش نتكسل وتخدمي عليا. عاونتها، سقمت كاع الحلوة هذيك، نقيت كاع الحاله، غسلت المواعن. انا ça me fait بزاف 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 plaisir، نحب انا هكذا نعاون نقيتو. ما نحبش انا نكون ثقيل عند انسان، ولا ماشي question ثقيل عند اختي، mais راني نحكي en général، كي تروح عند انسان مليح تعاونوا شوية هكذا في الشغل، ماشي تريح هكذاك برك وهو يخدم عليك. كما راكم تشوفوا، قلت لكم انا كنت في la cité، غير كما كنت في la cité ديسيديت نجي عندها نعاونها شويه. كان عندي شوية وقت، كانوا عندي des échantillons مازال ما وجدوش، شدوا ليا وقت. قلت pourquoi pas نجي نضرب طلة عند اختي ونشوف هذاك المنظر الشباب، نولي نابوني عندها، c'est bon، نولي كل خطره كي تسلف لي نجي عندها. هنا العشية كاع كي بدات تروح هذيك الشميسه، ديسيدينا نسيقو هذيك la petite terrasse، نسيقوها bien bien ونقو شوية les fauteuils. كان عندها des fauteuils externes، عندها شحال ما خدمتش بهم، قالت لي روحي نعاونيني نغسلهم ونسيقو كاع الحاله. Et voilà، يعني هذا mini vlog كما يقولوا على واش جوزت في يومين عند اختي. رحت روبوزيت شويه، نحيت على خاطري، توحشتها بزاف بزاف، c'est la vérité. ما عناش بزاف من اللي تزوجت، donc فراقها مازال جديد، مازالني متوحشتها بزاف بزاف. Et voilà، كما قلت لكم هنايا رانا رايحين نغسلو هادو les fauteuils هادو كما راكم تشوفوا تاع la terrasse. تفكرت ياماتنا، قصرنا، ضحكنا، والله ça fait vraiment plaisir. عندي شحال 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 ما ريحناش هكذا وضحكنا et tout. نتمنى تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنسوش تضغطوا لي على abonner، تعاونوني نلحق 1000 مشترك. Voilà، راني غير كيما بديت في la chaîne YouTube هذه، نتمنى تعاونوني بزاف وتوقفوا معايا و voilà تخلوا لي des commentaires شابين لتشجيع. واذا عجبتكم المنطقة هذه والاراء نتاعكم et tout. بلا ما ننساو بلي المنطقة هذه غنية عن التعريف، يعني la main des juifs وعندهم اسماوات واحد اخرين، مازال ما جبش الاسماوات exactement، بصح راح تكون فيديو واحد اخرى exactement plus détaillé. بالك ان شاء الله رايحة نطلع لفوق الجبل كاع، نسيي نفيلمي ال maximum باش تشوفوا وتتعرفوا على المنطقة هذه exactement، وعلى بالي كاين ناس بزاف يعرفوها. هنا كانت عندهم عين ماء، الماء تاع la source، جايين بزاف بزاف بنن وباردين في وقتهم. و voilà، ما عليا غير نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش كما قلت لكم تفولو follow follow، و تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.